اللهم غيرني للأفضل في سلوكي وحياتي وقراراتي واختياراتي قبل مماتي. اللهم امنحني سكينة النفس وصفاء الروح وسلامة العقل والجسد. اللهم حقق لي ما أتمنى ولا تجعلني وجعا أو عبئا على أحد. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تخذلني بقلة صبري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري. طامع أنا بكرمك يا الله، فكرمك لا يحصى ولا يعد. اللهم اجعلني طيب القلب صبورا على تعب الحياة، كريما مبسوط اليد. اللهم إنك حسبي ووكيلي وقوتي وضعفي. اللهم إنك أنت جابر كسري، وأنت من يطيب جرحي. يا رب لا تجعل حاجتي أو راحتي ولا سعادتي بيد أحد. يا رب لا تجعل سعادتي أو حاجتي بيد مخلوق من عبادك، ولا تجعل ضعفي أو انكساري إلا لك وحدك. يا رب لا تحوجني لأحد، ولا تجعلني عبئا على أحد، واجعلني غنيا بك عمن سواك. يا رب لا تريني عيبا في نفسي كرهته وبغضته في غيري، واجعلني ممن يرون عيوبهم ويصلحونها ولا يدافعون عنها. يا رب علي يوم ألقاك. يا رب لا تجمعني بمن يضمر الشر لي، لا حلما ولا صدفة ولا واقع، ولا تشغل عقلي بما يقلقه، ولا قلبي بمن لا يرحمه، ولا وقتي بما لا ينفعه. وكن لي وكن معي، واجعلني بك أقوى وبك أغنى عن العالمين. يا رب لطفك وعفوك ورحمتك ومغفرتك ورضاك والجنة. اللهم إني أعوذ بك من كسرة النفس ومن سواد القلب. أعوذ بك من يوم لا حياة فيه ومن نوم لا راحة فيه. اللهم إني أعوذ بك من يوم صباحه كمسائه وليله كنهاره. أعوذ بك من الحزن بعد الفرح والانقطاع بعد التعود. اللهم إني أعوذ بك من شر الآخرين وحقدهم وحسدهم وكيدهم، ومن ظلم من لا ذنب له. وأعوذ بك من ذلة السؤال وتقلب الأحوال. اللهم إني أعوذ بك من وفاة الروح قبل وفاة الجسد. اللهم آمين. علي يوم ألقاك. يا رب لا تجمعني بمن يضمر الشر لي، لا حلما ولا صدفة ولا واقع، ولا تشغل عقلي بما يقلقه، ولا قلبي بمن لا يرحمه، ولا وقتي بما لا ينفعه. وكن لي وكن معي، واجعلني بك أقوى وبك أغنى عن العالمين. يا رب لطفك وعفوك ورحمتك ومغفرتك ورضاك والجنة. اللهم إني أعوذ بك من كسرة النفس ومن سواد القلب. أعوذ بك من يوم لا حياة فيه ومن نوم لا راحة فيه. اللهم إني أعوذ بك من يوم صباحه كمسائه وليله كنهاره. أعوذ بك من الحزن بعد الفرح والانقطاع بعد التعود. اللهم إني أعوذ بك من شر الآخرين وحقدهم وحسدهم وكيدهم، ومن ظلم من لا ذنب له. وأعوذ بك من ذلة السؤال وتقلب الأحوال. اللهم إني أعوذ بك من وفاة الروح قبل وفاة الجسد. اللهم آمين. بقدرتك يرحل. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي، ولا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. اللهم فرحة لا حزن بعدها، وكرامة وحرية لا قيد يمنعها، وعزة نفس لا إنسان ولا موقف يزعزعها. اللهم راحة بال، وبعدا عن القيل والقال، وبعدا عن هوان الحاجة والسؤال، وثباتا على السكينة بعيدا عن